السلام عليكم ومرحبا بكم في هذه الحلقه. اليوم غادي نوريكم كي ديروا تكريو un virus. واه un virus غادي نوري لكم المثال. هو هذا هو فيروس بسيط ولكن يعني كيدير مشكل. ها هو كيما تلاحظوا، ها هو غير une fenêtre. هي كي تفوت 5 تاع les secondes كتكريا une autre fenêtre، يعني fenêtre جديده. باش تكيدي غادي تقولوا لي tout à l'heure fermer la fenêtre، لا غادي تزيد تكريا لك واحده اخرى. هي شحال ما وطيت كيزيدو يتكرياو، وإلا بغيت نكيتا منا بهاد la croix ما كتكيتاش. ها هو كيما تلاحظوا غير كيزيدو. باش نكيتا عاوتاني منا لتحت عاوتاني غير كيزيدو ما كيكيتاوش، يعني كاع ما تقدش توقفها. هذا هو الفيروس. الا بغينا نوقفوها كاين الحل الوحيد اللي ديروه هو contrôle shift échap ولا contrôle alt supr باش تجيب هاد gestionnaire de tâches. Voilà تكليكيو هنايا عليه ب la droite وديروا aller dans le processus، arrêter le processus، arrêter le processus. Voilà هذا هو الحل الوحيد باش توقف هاد الفيروس. هو بسيط باش تبروغراميوه، غادي نوريكم يعني حاجه سهله. اول حاجه خص يكون عندكم Visual Basic، تيليشارجيوه navigateur، راه كاين en ligne gratuit. غادي ندير لكم le lien في la description تاع la vidéo. تيليشارجيوه هكا وموراها تانستاليوه، داكشي راه عادي بسيط. غادي كي تانستالاو ويكمل تلونسيوه Visual Basic. Voilà تمشيو nouveau projet، وهنايا لتحت في ال nom غادي تبدلوه، غادي تبدلو له السميه، غادي ديروه فيروس تسميوه ولا سميوه كيما بغيتو. Voilà غادي ديرو OK. هنايا ها هو كريا لكم هاد l'interface. هنايا فاش غادي نبقاو نديفلوبيوه غادي تسمى l'interface graphique لان فيها يعني ال design تاع la page. غادي نتيستيوه واخا راه غير une fenêtre عاديه. كما تلاحظوا كنقدو نتحكموا له في الحجم. هادشي حنا ما حناش باغيينو لان ماشي قد يبقى يتحكم في la taille تاع la fenêtre. كتقد تكبرو تقد تصغرو، حنا كاع هادشي خصنا سمحوا لي كتقد تصغرو، حنا هادشي كاع ما بغيناش، تقد تكيتيه، هادشي كامل ما بغينوش. باش نديروه بسيطه، اولا باش ما يبقاش l'utilisateur يتحكم في les dimensions تاع la fenêtre، غادي تمشيو ل form border style. هنايا اول حاجه تكونوا كليكيتو هنايا وغادي تمشيو ل form border style، هي هادي. في بلاصه sizable غادي تردوها fixed single. دابا ماشي يقد يبقى يتحكم في les dimensions ديالو، يعني يكبروا ولا يصغروا. موراها باش ما يقدش يعني يديروا plein écran، غادي تمشيو ال maximize box، هذه هي هذه minimize، تمشيو ل maximize box ها هي، وغادي ديروا false. Voilà ما غاديش يقد يديروا plein écran. وتمشيو ل minimize box، ما غاديش يقد يردوه، يعني ما يديروش لتحت بحال هاك، بحال هاد الشكل، يعني ما يقدش، اسمحوا لي هذه خرجت، ما يقدش يعني يدير له بحال هكا ويهودو. Voilà هذه هي. دابا ها هما كما تلاحظوا مشاو دوك البوطونات الاخرين، ها هو الا حليناه ما تقدش تتحكم فيه، ما تقدش تكبرو، ما تقدش تصغرو، المهم كاع اللي بغينا، ولكن تقد تكيتيه. غادي نشوفو كيدير باش ما تقدش تكيتيه. غادي تكليكيو deux fois على la forme ديالكم هادي هنايا، وغادي يجيبكم لهنايا. غادي تمشيو هنايا في هاد فين كاينه load هاد la flèche، غادي تمشيو لل form closing، ها هي form closing هادي. Voilà وهنايا غادي ديروا واحد la condition غادي نشرحها لكم، غادي نديروها غادي نشرحها لكم. Voilà if، وغادي تقولوا له e point، اسمحوا لي هنايا راه ال clavier ما راهش français، نردو anglais، انا عندي AZERTY. If e point close reason، اسمحوا لي نقلعها then ولا ما نقلعهاش، غير هنا يقبلها. If e point close reason égale close reason، وهنايا غادي تشوفوا user closing، هذه هي غادي توطا عليها deux fois. ها هي if e point close reason égale close reason point user closing، then واش غادي يدير؟ غادي e point cancel ها égale true. واش معناتها؟ دابا راني نقول له الا la raison باش تبلعت هذيك la fenêtre، لان باش تبلع la fenêtre كاين plusieurs raisons، يقد ال PC يتطفى ولا، المهم هادشي ما غاديش ندخلو في les détails بزاف. الا كان ديك la raison باش تبلعت la fenêtre هي ان l'utilisateur وطا على ديك la croix rouge بحال هنايا، واش غادي نديرو؟ هاد يعني هاد la fermeture تاع ديك la fenêtre ما نديروهاش، يعني ما يفيرميش la fenêtre. هاي دابا الا تيستيناه voilà غادي نكليكي هنايا، واخا نكليكي شحال من مره ما غاديش يقلعو. غادي نوقفو منا. Voilà، هذا هو المعنى ديالها. درك حنا بغيناه من يكليكي على fermer، ماشي غير ما يتفيرماش، بغيناه ما يتفيرماش و en même temps يزيد له fenêtre اخرى باش يصدعو اكثر. Voilà، هنايا باش غادي نديرو Dim. Voilà، وغادي نقولوا له fenêtre، هذه une variable جديده، as new form 1. واش معناتها هذه؟ بسيطه، غادي نقولوا له هذه بحال حنا نديكلاريو une variable هي fenêtre. هاد fenêtre واش غادي تكون؟ غادي تكون هي une nouvelle form 1. واش هي la form 1؟ هي هذه كامله، هذه كنسميوها une form 1 لان حنا مسميناها حنا form 1. Voilà، هذه هي اللي غادي ديروها form 1. وموراها دركا راه غير كرياها، ولكن راه عاد عنده مازال ما وراها في l'écran. واش غادي ديروا؟ Fenêtre، اسمحوا لي، fenêtre point show. Voilà، لا ماشي هكا، هاهي point show، هذه هي اللي غادي تزيدوها. صافي، دابا غادي تلاحظوا اننا غادي نتيستيوه. كي غادي نوطع على la fenêtre، هو كيزيد لي une autre fenêtre. باش نوقفو درك مي راني عاد نديفلوبي، كاينه هاد البوطونه الزرقاء fermer هذيك. هذا هو الطريقة باش غادي نزيدو يعني des fenêtres. دروك حنا بغينا نزيدو un bouton هنايا باش يقولو fermer la fenêtre. هو غادي مسكين يمشي يوطا عليه، ولكن هو ما غاديش يفيرمي la fenêtre. باش نزيدو un bouton، اش غادي نديرو؟ غادي نجروه هنايا ونحطوه، هو تختاروا هذا bouton. Voilà، غادي تكبروه هنايا هكا. Voilà، هنا غادي نبدلو له هادي bouton un، نبدلوها. فين غادي تمشيو؟ غادي تمشيو لهادي texte، وغادي هنايا تبدلوها، غادي ديرو fermer la fenêtre. Voilà، غادي تطلعوا على entrée، ها هو دارها هنايا. غادي نبدلو لها la police باش تولي مزيان. هنا غادي نمشيو لل font، هنايا غادي تطلع على هاد les 3 points على حسب كي عندكم، وغادي تمشيو تختاروا شي بوليس عجباتكم. مثلا غنديرو غير Comic Sans MS، غنديرو gras، غادي نديرو لها 20 في la taille. نتوما ديروا اللي عجبكم. Voilà، هذه هي الاخر، غادي نصغروها غير شوية هنايا. Voilà، هنايا بغينا باش من يوطا على هاد la forme، هاي دابا الا بوبليناها، يعني الا تيستيناها نقول بوبلينا، ها هو كي غادي نكليكي هنا ما غادي يصرا والو. حنا بغينا باش كي يكليكي غادي تعاود دير له une autre fenêtre. واش غادي نديرو؟ غادي نوطاو deux fois على هاد ال bouton، deux fois، ها هو كيجيبنا لهاد la page هنايا. Donc من يجيبنا لهاد la page، واش غادي نديرو؟ غادي نكوبيو هاد الكود اللي درناه قبيله، يعني غير هاد Dim، هاد زوج سطور، غير Dim fenêtre حتى ال fenêtre show هنايا، وغادي نجيبوه لهنايا bouton clic. هادي معناتها هاد la fonction باش نسميوها، هاد la classe ولا fonction هنايا، هادي هي نتاع ال bouton من تكليك عليه، هذا يصرى هنا un événement. هذا هو. دوكا الا تيستيناه، كي غادي نوطاو على fermer la fenêtre، ها هو كتزيد une autre fenêtre، ولا كيتينا منا كتزيد une autre fenêtre. هذا déjà راه un virus، ما غاديش توقفو. هو حتى لو طيت هنايا بغيت تفيرمي les fenêtres كيزيدو، يعني ما غاديش توقفو. هذا راه déjà un virus. ولكن الا بغيت تزيد له واحد بحال واحد الوقت باش كل مثلا 5 ثواني يزيدو، هذه سهله. واش غادي نزيدو؟ غادي نزيدو واحد ال label، هو texte، يعني ال label هو un texte. Voilà، نحطوه هنايا. غير هنايا ما غاديش تقدروا تحكموا في الحجم ديالو. غادي تمشيو هنايا في ال label، غادي تمشيو ل auto size، auto size، وغادي تردوها false. Voilà، ردوهم. Voilà، ها هي هنايا. دابا حنا نتحكموا حنا في الحجم ديالو، ولكن كما تلاحظوا بقى الفوق على اليمين. حنا بغيناه يجي centré. باش يجي centré بسيطه، غادي نمشيو ل text align، text align هنايا. كي غادي تهودو غادي يخرج لكم هادو. واش معناتها هنايا؟ معناتها راه الفوق على اليسار. هنايا الا درناه مثلا هنا غادي يجي في الوسط الفوق. حنا بغيناه يجي في الوسط، يعني ها هو، هذه هي اللي حنا بغيناها. نكبرو، نزيدو نكبرو هنا باش يجي في le centre نيشان. Voilà، هنايا هاد label 1 غادي نبدلوها. هنايا غادي في texte غادي نبدلو label 1 وغادي نديرو ouverture d'une nouvelle fenêtre. Voilà، نديرو entrée، ها هي ouverture d'une nouvelle fenêtre. دابا ها هو الا درناها هنايا. ما غادي يصرا والو، لان ما قلنالوش باش يزيد يبقى كل 5 ثواني ولا واش غادي يدير. مازال ما عطينالو شي اكسيون. باش نزيدو غادي تكليكيو غير هنايا، غير clic واحد وتوطاو على T باش يديكم direct لل timer، TI، ديروا TI. Voilà، هو هودكم لتحت هنايا في timer. هادي timer غادي تجروها ولا تكليكيو عليها deux fois. Voilà، هو زاد لكم هنايا لتحت timer. هنايا كي زادها، واش غادي ديروا؟ غادي تمشيو هنايا la configuration ديالها، غادي تمشيو ل enable، يعني activer، غادي تاكتيفيها باش غير une fois تحل logiciel كتاكتيفا. وهنايا l'intervalle هو la fréquence des événements elapsed en millisecondes، يعني هنايا راك تقول له كل 100 millisecondes دير واحد الحاجه. حنا ما غاديش نخدموا ب les millisecondes لان قلال، غادي نخدموا ب les secondes. Milliseconde هي 10 اس ناقص 3 seconde، يعني seconde هي 1000 millisecondes. هنا غادي ديروا 1000. المهم الا بغيتو راسكم ديروا 1000 باش تبقى كل seconde تصرا واحد l'action. موراها هنا ماشي كل seconde، يعني كل seconde كي incrémenter، كيزيد في. المهم هادشي ما تدخلوش في هاد les détails الا ما بغيتوش. غادي نمشيو غير لل forme ديالنا، نوليو ال forme 1. Voilà، تمشيو هنايا الفوق كاينه forme هنايا ال design، يعني اللي قلت لكم الجرافيك، وهنايا هذه هي الاخرى. لا، نوليو لهنايا فين كنا. غادي نوطاو deux fois على ال timer باش يجيب لنا هنايا بحال une fonction تاع ال timer. هنايا اول حاجه غادي نزيدو، غادي نطلعو الفوق كاع هنايا في السطر الزوج مور public class form 1. واش غادي نديرو؟ غادي نكتبو dim. كنا درناها قبيله الا راكم عاقلين، هي باش كنديرو une بحال variable. Voilà، نديرو D majuscule. Voilà، هنايا dim وغادي نسميوها seconde égale واش غادي نديرو؟ مثلا 5 secondes الا بغينا. بغيتو ديرو 10 secondes، 15 secondes، هذا هو الفرق ما بين باش يبقى يزيد يكريي des fenêtres. انا جاتني 5 secondes مزيانه، ما بزاف ما قليله. Voilà، غادي توليو هنايا لتحت كاع فين عندكم هادي ال timer tick تا تا تا. هنايا واش غادي ديرو؟ غادي ديرو label 1. Label 1، غتقولوا لي شنو هذا label 1؟ Label 1 هو هذا اللي زدناه دروك هنايا، ها هو سميتو، الا طلعنا الفوق سميتو ها هي name label 1. هذه هي بحال une variable اللي غادي نتاع داك زعما واش غادي يكتب تما. Label 1 point text، احنا نقولوا له يعني le texte اللي يكون، اسمحوا لي، هنايا point text. Voilà، واش غادي يدير فيه؟ غادي يكتب له dans ونديروا له ouverture d'une nouvelle fenêtre dans. Voilà، هنايا غادي تبلعوا هذا ب deux guillemets. واش غاديروا؟ And وغادي ديروا seconde، la variable seconde اللي عاد درك كي درناها وعطيناها القيمه 5. هذا normalement باش تكونوا يعني شويه مزيانين في Visual Basic خص تكون عندكم شويه يعني déjà تعرفوا شي langage de programmation ولا، لان كي تكون تعرف واخا ما يعني عاد تبدي جديد يجيك يعني ماشي شي حاجه واعره. Voilà، غادي يعني تجيك logique. Voilà، هنايا seconde وغادي تزيدو قدامها and وغادي تزيدو هنايا seconde. غادي نشرح لكم واش هادشي. Voilà، هنا واش راني نقول له؟ Label 1 واش غادي يكتب فيه؟ Ouverture d'une nouvelle fenêtre dans هادي seconde، يعني شحال راه باقي، لان هنا غادي تبقى تنقص كل ثانيه غادي تبقى تنقص بواحد. بحال دوك في الاول غادي يكتب له 5 secondes، نزيد واحد ال s. Voilà، ها هي دابا غادي تلاحظوا، ولكن غادي تبقى تنقص حتى تولي سالبه. ها هي ouverture. سمحوا لي، غادي نوقفوا باش نزيد هنا espace. Voilà، ouverture d'une nouvelle seconde dans 5 secondes. Voilà، علاش ما راهاش تحرك؟ راه هنايا كاين شي erreur. راه c'est normal، راه c'est logique، غير انا دخلت في الساعه. هنايا مازال ما قلنا له باش غادي يبقى ينقص كل seconde وحده، يعني seconde égale seconde moins 1. Voilà، واش معناتها هادي؟ معناتها مثلا في الاول غادي تكون عندنا 5 ثواني، موراها غادي تولي 5 ناقص 1 هي 4، وغادي afficher هنا 4. عاوتاني تولي هنايا هاد la variable راه كانت 4، تجي لهنا تولي 3 و afficher 3. هادي هي المعنى ديالها. هاي كما تلاحظوا دابا غادي ناكtualiser، ها هي ouverture dans 5 secondes، 4 secondes، 3 secondes، 2 secondes، ولكن غادي يولي حتى سالب. غادي تلاحظوا لان حنا ما وقفناش وما ما دارش une nouvelle fenêtre. علاش؟ خصنا نزيدو واحد la condition هنايا بسيطه، if seconde. هاد la variable seconde راها تساوي zéro، واش غادي يدير؟ غادي يدير then من الاحسن نديرو غير هكا if، نديروها if second égale zéro، واش غادي يدير؟ then alors واش غادي يدير؟ غادي seconde اولا هاد la variable seconde غادي يردها 5 باش يولي الحساب من جديد، يعني من تولي zéro هاد la variable seconde غادي تولي égale 5 باش يعاود الحساب من جديد. و en même temps غادي نوليو نكوبيو هادي نتاع باش كتكريي une fenêtre، هاد les deux lignes Dim fenêtre as new form 1 fenêtre point show، هادي هي غادي نكوبيوها ونكوليوها هنايا. يعني واش غادي يدير؟ غادي يرد الحساب يعني ل5 وغادي يدير لنا واحد ال nouvelle fenêtre. ها هي normalement ال logiciel ديالنا دابا راه كامل. ها هي دابا نتسناوه 5 secondes تفوت، ها هي 3 2 1 0، ها هو كريا لنا une autre fenêtre، والاخرى راه عاد تزيد تحسب حتى هي 3 2 1. ها هما شفتو كيما تلاحظوا تكرياو زوج، ها هو غادي يوليو يتكرياو غادي يبقاو يتضاعفوا يعني هكا شفتو. ها هي ولا وطينا على fermer les fenêtres ها هو كيبقى يزيد لنا les fenêtres، ولا بغينا نكيتيو ها هو كيكيتي. هذا هو ال logiciel يعني كامل. هذا هو غادي باش نكيتيوه غادي نديرو كيما كنت قلت لكم في الاول contrôle shift échap ولا contrôle alt supr، نمشيو l'application ونكليكيو عليه باليمين ونمشيو aller dans le processus، arrêter le processus، arrêter le processus. Voilà هو كان كريات 32 الا قريتوها 32 fenêtre اللي كرياها. غنزيدو غير هنايا واحد الحاجه، هنايا هادي form 1 ما بغيناش تبقى هنايا، هاد form 1 ما تبقاش مكتوبة لان جاية تضحك le virus وفيه form 1 هنايا مكتوبة ما جاياش. هنايا غادي تسيليكسيونيو la forme هنايا في هاد الازرق وغادي تمشيو لل texte ماشي name، texte هنا، لان الا درتو name غادي تصرا مشكل. وهنا غادي تسميوه فيروس ولا تسميوه كيما بغيتو وديروا entrée. ها هو كيما تلاحظوا هي تبدلت هنايا هاد السمية، هي دابا الا لونسينا هي فيروس. Voilà ها هو فيروس حسن، هي السمية حسن. Voilà هذا هو يعني الدرس تاع اليوم. نتمنى تكونوا استفدتوا. غير نشوفوا واحد القضية، يعني الا بغينا ال projet يعني بحال تبوبليوه، الا بغيتو تبوبليوه غادي تمشيو لل projet وغادي تمشيو ل publier virus، ها قبيلة كنت سميتو هكا، المهم ماشي مشكل. غتمشيو ل suivant، ديرو à partir d'un site web، لا المهم يعني تخليوها غير à partir d'un CD-ROM ou DVD. Suivant, l'application ne vérifiera pas la disponibilité de suivant, terminé. Voilà دابا هنايا غادي يديكم لواحد ها هو هنايا جابو لكم، هذا هو، ها هو كيتحلوه فيروس. راني قبيلة كنت غلطت درت e ما درتش i في الاول نتاع الدرس، المهم ماشي مشكل. هو عليها اسمه فيروس، نقدروا نبدلوها هنايا الا بغا. ها هو بدلناها ولات فيروس مزيانه. ها هو دابا الا لونسيناه installer، ها هو كما تلاحظوا هو كيما ال logiciel عادي، ها هو كيكريي وكيبقى يكريي يعني هذا هو الفيروس اللي كريناه.